بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحمن يا رحمن، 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 يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله، يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله، يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب، يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي، يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي، يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي، يا من هو بكل شيء خبير، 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 يا من هو بكل شيء بصير، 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 هو الرحمن الرحيم، هو الرحمن الرحيم، هو الرحمن الرحيم. صل على محمد وآل محمد، صل على محمد وآل محمد، إن الله يغفر الذنوب جميعا، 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 يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، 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 تنزيل العزيز الرحيم، تنزيل العزيز الرحيم، تنزيل العزيز الرحيم، تنزيل العزيز
العزيز الرحيم تنزيل العزيز الرحيم تنزيل العزيز الرحيم ياسين والقرآن الحكيم ياسين والقرآن الحكيم ياسين والقرآن الحكيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين هو الملك القدوس السلام هو الملك القدوس السلام هو الملك القدوس السلام هو الملك القدوس السلام هو العزيز الجبار المتكبر هو العزيز الجبار المتكبر هو العزيز الجبار المتكبر لا إله إلا الله والله أكبر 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 لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الواحد القهار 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 ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم
سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار.